شلونك البارحة؟ يا هلا يا هلا. السلام عليكم. عليكم السلام. يا هلا. السلام عليكم عمو. هلا حبيبي. اهلا وسهلا. مساكم الله بالخير. الله بالخير والعافية. الله عمو. يا هلا هلا زارتنا الباكر. يا هلا بيك يا وسيم. يا هلا بيك. شرفتونا ابو شرفتونا. الله يسلمك. الله شلونكم؟ اخباركم؟ بخير الحمد لله. الاهل العوين. الله يسلمك. الاولاد. 100 هلا 100 هلا. ابو حسين اخوي اليوم احنا جايينك. هذا تعرف حمودي كبر. اي. اريد نزوجه. تعرف يعني هاي الشباب هالايام يعني يطلعون طبوا طلعوا، انا اخاف عليه من هذا الجيل. وانتم معروفين بالاصيل والكرم والطيبه. وجينا على بيتكم. والله. هلا وسهلا، شلونكم؟ اليوم خطوبتي مالكم مبروك، هذا ابو المرة يعني النسيب الزين. ويوم عمو خلي فلتر ورده بالسناب. شبيك طلع. والله يا اخوي ابو حسين اعذرنا، يعني شو تسوي هذا؟ هي هو هذا الجيل، شو تسوي؟ ما ادري شو تسوي هذا التسعينات. شو يشتغل هو؟ فنان عمو. فنان هو، فنان. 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 شنو اختصاصك ابوي؟ تمثيل، مسرح، شنو؟ وين ابوي؟ ما شايفك انا. ويا عبود بن الدور. عبود بن الدور، مخرج هذا شنو؟ لا باليوتيوب بس اكتب عبود بن الدور. عبود بن الدور، عبود بن الدور. ايه؟ انا ما شايفك انا. لا هو جديد هو. جديد. والله اخوي يا ابو حسين احنا جايين نشاريكم ونناسبكم. كل الهلا. الله يسلمك، واذا تريد تسال علي، اسال على الولد حمودي. اي عمو وين ما يعجبك اسال، وخلي حسابي يمك، حمودي ضاغطكم. ومتفاعل، واسال عليه group تجمع بغداد والقوى النظيفة، فجرني وفجرك، و10 تعليقات مردودة، ولعيون ابو المرة، ويعني عمو ابو المرة. اخوي ابو حسين اعذرنا اخوي ابو حسين، والله يعني انت تعرف هذا الجيل. سهل ابوي، سهل هذا الجيل شوي يعني سهل ابوي. ابوي بدي اقول لك شيء يعني ان شاء الله احنا ما نريد كلام. الله يسلمك. بس ابوي بالنسبة لابني، ابني من عمنا علي. والله يا اخوي ابو حسين انا علي اهي. والله وين هذا عباس بن عم بدي اشوفه؟ وين؟ دز على عباس ابوي. ايه دز على شوف ابوي. خاطر ابوي عبيد شلونك؟ شلونك زين؟ ابوي تعال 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 للبيت. هذا واحد يعني على مكة يقولون هذا عباس الا عقد ما عليك. تعال تعال. سهل ابوي سهل. راح يجي؟ تريدونه يدراكم. الله يسلمك. الله يسلمك عباس. ان شاء الله ما راكم. وين يريد طيب؟ قوله. يا الف مبروك اخوي. طيب.